بس هو سؤال يعني ببالي، تشتاق لها؟ يعني سابقا، يعني اكون صريح وياك، كنت اشتاق لها، بس هسه حاليا لا ابد، يعني عادي. ما تحسها خسرت؟ يعني انا مو ذهب يعني حتى تخسرني، بس خسرت شخص يحبها. لا، المشاعر تنخسر، انت مشاعرك كانت كانت صادقة الى ابعد الحدود، كانت اذا تفوت من يمي جلدي كزبر. تعال اشمر حكاية. وقول مشتاق. هي لا تحسسني عندك مالي قيمة. الله الله. لا تخليني تاني وجرحي مفتوح مثل فترة الحياطين القديمة. الناس اللي تفتهم ما جرحت هواي، بس المشكلة الناس الغشيم. هذول اللي قبل ما عرفوا يحبون شو صارت قصص حبهم عظيمة. الله. ولين ضميت جرحي وما اندلوا، وصلوا له بطرق مو مستقيمة. اجوا قبالي قعدوا مثل اللي يبوس ابنه ويحضن قبال اليتيم. الله.